يبقى شعارك في العصور نشيدا، وإليك في أفق السماء بنودا. قدمت نفسا لا تقاس بغيرها، وبقيت في أرض الحتوف وحيدا. فإذا رأينا عرش حبك عامرا، وذهبت في تلك النفوس بعيدا. سواك ربك للخلود خلوده، لولاك ما كان الخلود خلودا. يا سيد الجنات أنت ملكتها، ستكون للنار الخصوم عبيدا. لما تكالبت الجيوش بكربلا بجميعها، وتشدقت تهديدا. لله صبرك أي صبر يا ترى؟ قاسيت ظلما فطر الجلمودا. مذ أبصروا مدوا حبال ضلالهم، فعصاك تلقف ما أتوا عربيدا. أيقظت قوما بالكرامة معلنا، مذ كانوا في الذل الوضيع رقودا. وشققت للأجيال دربا نيرا، لله قد كان الطريق صعودا. أملى عليك الله كل عطائه، في العرش أمسى شأنك المحمودا. لك قبة في كربلا بل كعبة، فنسيمها قد يفتح الموصودا. حددت في نزف النجيع حدودهم، وفتحت للإسلام فيه حدودا. ظنوا بقطع النحر يخرس صوته، فترددت أصواته ترديدا. بأبي الذي بكت السماء بقتله، بالدمع تنظم حزنها المعقودا. بأبي الذي عطشان لاقى ربه، والجسم منه على الثرى مقدودا. يا ليت جسمي دونه متقطعا، وأكون في تلك القفار صعيدا. أدعو وقلبي ما يزال بحزنه، لأفوز فوزا بالحسين أكيدا. يا رب ارزقني الممات بحبه، من مات حبا فيه مات شهيدا. من مات حبا فيه مات شهيدا.